أطلقت شركة جوجل مشروع الكابل البحري الاستراتيجي الضخم بلورامان بهدف إنشاء مسار بديل وآمن لحركة البيانات العالمية بين أوروبا وآسيا لتفادي مخاطر البحر الأحمر. ويتكون المشروع من جزئين رئيسيين، الأول يربط إيطاليا وفرنسا واليونان ثم يتجه برا إلى الأردن، فيما الجزء الثاني يبدأ من الأردن مرورا بالسعودية وجيبوتي وعمان وصولا إلى الهند. وتسعى جوجل إلى تعزيز قدرة الكابلات على الصمود في وجه التهديدات في البحر الأحمر الناجمة عن هجمات ميليشيا حوثي، والتي أدت في السابق إلى إتلاف الكابلات وتأخير مشاريع مماثلة.